السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بألف صحة وعافية ان شاء الله. اليوم بغيت نوريكم واحد الخدمة كتخدم بالصقلي والعقيق، شكل زوين. تنحتاجو تنخدموا بهذا الصقلي هذا والعقيق. انا دابا غادي نوريكم الشكل كيفاش، عاد نوريكم كيفاش كتخدم. راه ساهله، شي حاجة اللي هي بسيطة. هنايا كنخدموا هاد الضريس هذا، ها هو تنخدموه فوق ال col مباشرة، فوق ال col كندوروه على ال col كامل. مازال انا نحط لكم كيفاش كيتبدا، كيفاش الخدمة ديالو، كيفاش كتخدم. ملي كيتخدم كنطويه على الثوب، تنتكي. انت راه باقي هنا، راه كاع ما خيطتو انا، ها هو طويتو على الثوب ودورت داك الضريس المتكي فوق منه، وجا دابا عاطي هاد الشكل هذا، هاد اللون ديال الجوهرة كيبان من هنا. شوفوا كيفاش عطا، كتبان بحال شي زواقه، وهو راه غير متكي الثوب وتكا هكا على الثوب وخدمت عليه من الجهة الاخرى. هانت وعاد خدمت واحد الخدمة عاود، ها هي خدمتها بوحدها. دابا نوريكم كيفاش كتخدم. ها هي دوزت درتها من الكتف، هبطات حتى لكم من الفوق. ها انتم، ها هي من الفوق هبطات، خدمتها بانضه وحده وعاد هبطتها دورتها على الكم. ها انتم دورتها على الكم كامل، جنفيني من التحت فين كاينه الخياطة. ها انتم فين كاينه الخياطة جنفيني، ما فيه حتى شي حاجة، شي الخدمة دايرة عليه بحال شكل العمارة. ها انتم وكتفيني هنايا. انا راه باقي عندي واحد الخويط هنايا، بغيت غير باش نوريكم كيفاش كتكون فاش كتكون باقا مديره. فاش كتهبطوها كتخيطوا من الوسط. ها هي هاد الخدمة هادي من الوسط، غادي تثبتوها على فوق الثوب. ملي كتثبتوها فوق الثوب كيبقاو لكم هاد الجناب هادو طالعين، هاد الجناب هادو من هنا. هادي دابا انا قابطه من هاد البلاصة هادي، نتوما باقا ما مقبوطاش. عاد كترجعوا تثبتوا عاوتاني، كتثبتوا كل وحده كتثبتوها بوحدها. انا في الاول هنايا كتثبتوا هنا، وعاد كتثبتوا عاود هاد الجهة هادي كل وحده بوحدها، وكتثبتوا هاد الجهة حتى هي هكاك باش كتجي صامته على، كتجي مقبوطه على الثوب. راه شكل زوين. ها انتم جا شي حاجة مازال، انا راه ملي نكملها غادي نديرها في المانكا وتشوفوها. كتجي فوق الكم، كتجي هابطة، شكل جا شكل زوين. ها هو بالصقلي، والصقلي الصم الحر ماشي. اما انا هادشي دابا هنا باقي ما هاد الضريسات هادو باقي ما تثبتهمش، وهنايا حتى هنا راه باقا ما خيطتهاش كيف ما قلت لكم. هانتوما انا وريتكم كيفاش كتكون في الاول فاش كتبدا. هانتوما البديه ديالها هي كديروا 5 ديال السلسلات وكتخدموا فيهم 8 ديال الاعمدة، وكتفرقي ما بيناتهم 4 من هنا و4 من هنا، وكتبقاو غاديين. انا غنوريكم الخدمة كيفاش. المهم هنا كديروا ها هي 5 ديال 5 6، المهم شحال ما درتو ديال السلسلات وكتخدموا فيهم. دابا اللي كيفهم الكروشي راه غادي يعرف ساهل. المهم انا ها كيفاش غتثبتوها، غتدخلوا هذا هكا البديه ديالها، كتدخلوها تحت من هاد الضريس كيف ما درت ليها انا هنا. هانتوما كيفاش جات ما بحال الخدمة طالعه مع مشدودة مع الخدمة، بحال شديتي الخدمة وخدمتي، هي راهي مثبتة تحت منها. كتدخلوا هذا البديه ديال الخدمة من هنا، كتدخلوها وكتثبتوا فوق من هاد السنينات هادو هاك. شوف كيفاش كتجي. انا مازال ما ثبتهاش، غير باش بغيت نفهمكم كيفاش كندير ليها هاكا. شوف كيفاش كتجي مفينيه. غندير العقيقة وعاود صافي، وكتبقى غادية الخدمة حتى كتجيك بحال هاد الصمطه هادي هاكا صافي. كتثبتي بها الخدمة في الخدمة ديالك. في اي بلاصة فين ما بغيتي ديريها. انا راه دايرها حتى في الهبطه، ها انت دايرها حتى في الهبطه هنايا، انتم شتيها نفس الخدمة اللي درت في الكتف درتها، كندخلها تحت من هاد السنينات وكنهبطها. ها انت انا مهبطاها دايرها حتى لتحت، ها هي دابا راه مثبتاها انايا، مخيطه من الجناب، مخيطه من الوسط، كلها مخيطه. ها انت كتجي شكيل جديد. المهم تنبغيو نغيرو دائما، وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.